بعملها واحد صاحبك فيه يا محمد لما انت مش عارف بتنيره بتحكي ليه لما انت مش عارف. طب الله يحرقك. طب افرض ما رجعش هنعمل ايه؟ ما اعرفش هو مش عارف هكلم يا عم صاحبي ده ماشي اما انت مش عارف هكلم صاحبي هكلم صاحبي تعالى اسمعوني عايز يعني تعالى طب هيجي معانا ايوه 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 هو فين احنا مش شايفينه خالد انت فين طيب؟ تاني حاجة يا جدعان ايه كنت فين؟